المدينة المغربية: تتكون جل المدن التاريخية كفاس والرباط ومراكش من مدينتين مدينة قديمة ومدينة جديدة. تعرف المدينة القديمة بدروبها الضيقة وبنائها الأصيل ومآثرها التاريخية. تنتشر فيها الحرف التقليدية كالحدادة والدباغة ويحيط بها سور كبير كان يحميها من العدو في الماضي. اما المدينه الجديده فشوارعها واسعه وعماراتها شاهقه فيها متاجر عصريه وفنادق فخمه ودور الشباب ومساحات خضراء ما اجمل المدن المغربيه انها تجمع بين القديم والجديد المدينه المغربيه تتكون جل المدن التاريخيه كفاس والرباط ومراكش من مدينتين مدينه قديمه ومدينه جديده تعرف المدينه القديمه بدروبها الضيقه وبنائها الاصيل وماثرها التاريخيه تنتشر فيها الحرف التقليديه كالحداده والدباغه ويحيط بها سور كبير كان يحميها من العدو في الماضي اما المدينه الجديده فشوارعها واسعه وعماراتها شاهقه فيها متاجر عصريه وفنادق فخمه ودور الشباب ومساحات خضراء ما اجمل المدن المغربيه انها تجمع بين القديم والجديد